بيوت منورة مفتوحة، تعالوا. ما شاء welcome. الله، انت عندك علم. البارحة تتفاخر احدى العاهرات بان اختها قد ترشحت في الدورة الانتخابية القادمه. الله، هذه يعني مو يعني عواهر مشهورات في العراق. زين، اذا احنا نحكم من اصحاب الرايات الحمر، هم هؤلاء ذولا هم اصحاب الرايات الحمر. زين، ذني ما قعدات بالحار، ذني تحكي لا، عاهرات. لا، زين. لا، ذني لا، بيانا لا. والبلد شباعري ينزلها مرتاحة ويروحن ذني ويطلعن. برمشة التليفون للكبد تجي المولدة وتنكر الغاز يتخلى بباب البيت. ذني هذا حكم المهزلة القدر. يعني مو مثلنا، مو كائنات بشرية، ذولا كائنات مخلوقة من نطف كلها فساد على خبط على ما اعرف شنو، واجا وصاروا على شكل بني ادميه وطلعوا لنا. انت شبهتهم بالرايات الحمر دكتور، هاي رايات الحمر من رفعت على سياراتهم بعد تأكل. كلهم رايات حمر. هسه اني بعد اي كل شيء صار اي مباح. تاهو سياسي، اي رتل سياسي، أي. اي مصفحة سياسية، يعني اقول فاتوا اصحاب الرايات الحمر. ارقى شيء. طيب. حاليا اسميه رايات الحمر، يتفاخرون بالعهر، يتفاخرون كونهم قواويد، يتفاخرون انا قواد، يعني كيف انا قواد؟ نعم انا قواد. ايه، على يعني بلدهم على بلدهم. وجاي شو اسمه لا عاد هو يسوي؟ اللي يبيع خال عبد الله مو قواد. يلا. إيه. يعني هو شلون القواد؟ الا موضوع الشرفيه وجسد المراة، هاي قواده على انا يحط قرون. ما بالعكس، انا اتوقع هسه هم كلهم مسوين قرون، يجوز هم بحفلاتهم يلبسون القرون. بس ابدعتي دكتور، هاي المقطوع حلو. عيني. كل من يبيع خال عبد الله شنو نقول؟ قواد. ذولا من يسمعوها يخجلون، يستحون. لا القواد. بس هو اللي شاف في البارحة بغداد هذا متعدب سايبه رجال شايب ماخذ عليه ليقه لبنيته، حاط له نساتل، وهذا من شافه هيك استحى على روحه. هذا القوجه. أقول لك، هو على هذا ذاك اليوم قبل اسبوع هاي الفضيحة الشنيعة مال ذولا اللي احترقوا بالكوت الله يرحمهم، تطلع الصونده مال الماي مزروفه. يعني معقولة يجي واحد عنده خباطات يطفي، لا محزوز ولا مزوز، ودولة بكاملها ومديريات بكاملها، وينها؟ المن الفريق الركن راح الطف بسوريا. لا هذا راح بسوريا، للجولان الطف. سوريا هذا علي حسن، علي شو اسمه سليمان مبارك مودي لي ذولا من هناك اشتروا مباوع. خاف ذولا ربيعتنا منا الشيعة وياهم كم سني يبيع بالخور وغير الخور وحقل الدرة. عندك انت ذول الغربية السياسيين، انا ما اقصد الشعب العظيم، من هناك يشتغلون على الجولاني، يطوا فلوس، يتبرعوا له بسيارات، وكل من يعني ما هو هذا التباهي بالعهر، هو هذا هم ذول اصحاب الرايات الحمر تباهي. نعم يقول لك انا قواد، انا عميل، انا يفتخر بعمالتي. طبعا الكل الا ما ندر، الا ما ندر، لان حتى ما نظلم احد. اكو عندنا صحوة نواب صارت هسه، كم نائب اللي رفعوا مذكرات على موضوع خور عبد الله وعددهم لا بأس به، لكن رغم انه صحوة متاخرة لكن افضل من ماكو. طيب.